Bonjour les amis, اليوم غادي ندوزو لدرس جديد اللي هو chapitre 2 traduction des algorithmes en langage Python. دابا غنحاولوا داكشي اللي قريناه في الالغوريثميك غنحاولوا نديروا له لا traduction في لونغاج بيتون، يعني كل حاجه وشنو ليكيفالون ديالها في لونغاج بيتون، كيفاش كنعبروا عليها في لونغاج بيتون. Alors pour le moment on arrive à réaliser des algorithmes qui traitent des données de type simple, des instructions conditionnelles et des boucles. Ce chapitre nous aide à traduire ces algorithmes en langage de programmation Python. Alors c'est bon. Premièrement, données et variables. Donc بالنسبة للتيباج des variables كيفاش كنعبروا له في Python. Sous Python, il n'est pas nécessaire d'écrire des lignes de programme spécifiques pour définir le type des variables avant de pouvoir les utiliser. قال لك ما كنحتاجوش نديفينيو لو تيب دي فاريابل قبل ما نستعملوهم. Il vous suffit en effet d'affecter une valeur à un nom de variable pour que celle-ci soit automatiquement créée avec le type qui correspond au mieux à la valeur fournie. يعني في بيتون ما كنحتاجوش نديفينيو لو تيب ديال لي فاريابل، اوتوماتيكمون كنكتبوا لو نون ديال لا فاريابل وقدامها كنكتبوا لا فالور ديالها، اوتوماتيكمون هو ديك لا فاريابل اللي غيكريي غيعطي هذاك لو تيب ديال داك لو نومبر avec le type qui correspond au mieux à la valeur fournie. Donc نشوفوا les types de données في Python. كاين int اللي هي nombre entier optimisé, long nombre entier de taille arbitraire, float nombre à virgule flottante, bool booléen, complexe nombre complexe, str chaîne de caractères, unicode chaîne de caractères unicode, tuple liste de longueur fixe, liste de longueur variable, dictionnaire, file واللي هو fichier. هادو هما les types de données اللي كاينين في Python. Alors nous troisièmement l'affectation ou bien assignation. قالك en Python comme dans de nombreux autres langages, l'opération d'affectation est représentée par le signe. في الالغوريثم كنا كنديروا ليها هاد فلاش غادي عند هاد ان مثلا بحال بغينا افيكتو 7 الان كنديروا فلاش غادي عند جهه ان، ولكن دابا في بيتون كنديروه في بلاصه الفلاش كنديروا ايغال. في لونغاج بيتون غنديروا ان ايغال 7. الو حنا ديفينيو واحد هي لا فاريابل ان ديالنا عطيناها 7. هذه هي لافيكتاسيون. سو بيتون اون بو افيكتي une valeur à plusieurs variables simultanément. نقدروا نعطيو valeur وحده لبزاف لي variables. كيفاش غنديروا ليها؟ par exemple on affecte à x et y la valeur x. غنديروا x تساوي y تساوي 5. هادشي كيعني بان x تساوي 5 y تساوي 5. on peut aussi effectuer des affectations parallèles à l'aide d'un seul opérateur. يعني غير بإيكال وحده نعطي لا لا فالور ديالها ونعطي البي لا فالور ديالها، ولكن بلا فيرغول. اكزومبل ندير ا فيرغول بي تساوي 5 فيرغول 10.2. في هذا الاكزومبل تعني بان ا عندها لا فالور 5 و بي عندها لا فالور 10.2. Dans cet exemple, les variables a et b prennent simultanément les nouvelles valeurs 4 هنا راه 5 اي 10.2 هنا يخطئوا 5 اي 10.2. دونك سي بون. دابا عرفنا كيفاش نديفينيو لي فاريابل، شنو هما لي تيب ديال لي دوني، كيفاش نديرو لافيكتاسيون. alors دابا ندوزو لي instructions simples. Premièrement les opérateurs arithmétiques et logiques. بالنسبه لي opérateurs arithmétiques sont les suivants في Python. في l'addition زائد هي لاديسيون. مثلا بغينا نديرو 6 زائد 4 راه كتساوي 10. علاش هنا كنديرو تساوي كنديرو جوج تساويات؟ حيت في بيتون تساوي هي كنديرو جوج منهم، اما لافيكتاسيون كنديرو غير تساوي وحده. كاين فرق. لافيكتاسيون تساوي وحده، ولكن فريمون ملي كنبغيو نافيكتيو شي 7 مثلا الان
راه كنديرو غير تساوي وحده، حيت افيكتاسيون يعني نقدر نبدلها، نقدر ندير 5 نعطيها الان، نقدر ندير 4 نعطيها الان، يعني ماشي حطينا ان وعطينا واحد لا فالور تساوي 7 اللي هي فيكس، نقدروا نبدلوها. داكشي باش افيكتاسيون كنعطيوها تساوي وحده، ولكن الا كانت ايغال راه هي كنديروا جوج تساويات في بيتون. الوغ في سوستراكسيون ناقص 6 ناقص 4 ها هي ايغال ا 2. هنا هاد ليطوال هي ملتيبليكاسيون 6 في 4 24 ديفيزيون كنرمزوا لها هكا سلاش 6 على 4 تساوي 1.5. اليفاسيون على بويسونس كنديروا دوبل ايطوال 12 على بويسونس 2 144. ملي كنديروا هاد دوبل سلاش كتعني لنا بانها ديفيزيون اونتيير، يعني 6 على 4 كناخذوا كنديروا لها ديفيزيون اونتيير كنلقاو واحد. بالنسبه لهاد الموديلو هي غيست دو لا ديفيزيون اونتيير 6 على 4 لو غيست ديال ديفيزيون اونتيير لو غيست دو لا ديفيزيون 6 على 4 دو لا ديفيزيون اونتيير 6 على 4 هي جوج. Donc d'abord les opérateurs de comparaison usuels sont donc بالنسبة égal test d'égalité كنرمزوا له بجوج تساويات différent علامة تعجب وتساوي علامة تعجب قبل من تساوي inférieur strictement كنديروا inférieur strictement supérieur strictement inférieur égal كنديروا وحدها تساوي supérieur égal كنديروا supérieur strictement وحدها تساوي. D'abord, autres opérateurs logiques binaires, la valeur logique est égale à true, اللي هي vrai, ou false, faux. Donc, بالنسبة l'and, symbole and, كيعني هو ال A logique. يعني expression 1 and expression 2 est vrai si les deux expressions logiques simples sont vraies. Or, اللي هي ou logique, expression 1 or expression 2 est vrai si l'une des expressions logiques vraies, logique simple, est vraie. Note non logique, note expression 1 est vraie si l'expression logique simple est fausse et vice versa. Donc and ملي كنديروا واحد l'expression and واحد l'expression اخرى راه كتكون ديك l'expression كامله صحيحه الا كانوا بجوج فيهم صحاح. or l'expression كامله كتكون vrai الا كان غير واحد فيهم vrai. note راه الا كان فغي راه كيكون نوت هذاك الا كانت ليكسبرسيون فغي نوت ليكسبرسيون راها فو وإلا كانت فو راها فغي فيس فيرسا. دونك دابا écriture des données كيفاش كنديروا l'écriture de données في بيتون سي لا فونكسيون print. Donc la fonction print هي اللي كدير لنا l'écriture de données qu'on utilise pour afficher les données sur l'écran de l'ordinateur. دابا انا بغيت نكتب في البروغرام ديالي بغيت نكتب واحد الفونكسيون، وهذيك الفونكسيون خاص تقول البيسي يفهم البيسي شنو غيفهمها بان داك الميساج اللي كاين في الفونكسيون يتافيشي ليا في لاكرون ملي غنكزيكوتي يتافيشي ليا في لاكرون. باغ اكزومبل عندنا ا تساوي هنا بعدا دايره ماشي تساوي اكزومبل افكتنا لا 20 وافكتنا البي 10 حيت كون درنا تساوي راه تكون دوبل ايغال. دونك هنا افكتنا 20 ل و10 لبي. الوغ قال لك برينت لا سوم اي ا بلس بي. شنو غيتافيشي لنا حنا في لاكرون؟ غيتافيشي لنا لا سوم اي وغتافيشي لنا لا فالور ديال ا بلس بي، حيت بحال غيتافيشيو بحال هاد جوج برينت لا فونكسيون لا فونكسيون برينت غتافيشي لنا جوج الحوايج هادي وهادي عندها جوج الحوايج اللي غتافيشيهم حيت كاينه لا فيرغول. غتافيشي لنا لا سوم اي وما تافيشيش لنا الفيرغول، غتافيشي لنا حداها لا فالور ديال هذا حيت كون كانوا دوز ابوستروف غتعطينا ا بلس بي غتافيشي لنا ا بلس بي، ولكن حنا هنايا ما دايرينش لي ابوستروف دونك غتافيشي لنا لا فالور ديال ا بلس لا فالور ديال بي. ملي غتحسبهم غدير لوبيراسيون وغتحسبهم غتعطيهم لينا اللي هما 30. دونك الريزولطا اللي غيبان لينا ها هي غتبان لنا لا سوم اي 30. بالنسبه لهنا عندنا برينت لا سوم اي يعني غيافيشي لنا لا سوم اي تال كالي
دونك عندنا فيرغيل اني ما غيافيشيش فيرغيل، غيافيشي ا بلس بي، غيحسبها عندنا ا مافيكتي على 20 كيف ما قلنا، و بي مافيكتي على 10. ملي غيحسبها غيلقى هي 30، دونك افيشينا 30. ولكن عندنا هنا واحد لا فالور اخرى اللي هي سيب ايغال اسباس، يعني دير ليا سيباراسيون بين هادي وهادي، هادي وهادي مسيبارين باسباس. دونك في الريزولتا غنلقاو لا سوم اي اسباس 30. دونك هنا print la somme A A plus B séparation اللي هي اسباس، وهنا فيرغول and égal à slash n، يعني من تسالي رجع للسطر صودولين صوتولين، يعني من تكتب وتكمل رجع للسطر. لا هنا في الريزولتا نلقاو لا سوم A 30، وهنا مبقات غتزاد تكتب حتى حاجه، الا كانت شي حاجه غيزيد يكتبها. دابا ندوزو كيكو سيكونس ديشابمون. مثلا هاد لا سيكونس الا درنا اونتي سلاش وحدها اونتي سلاش، يعني كتافيشي لينا، يعني بغينا يتافيشي لينا اونتي سلاش تاع هاد اونتي سلاش. الا درنا اونتي سلاش حداها ابوستروف تافيشي لنا لابوستروف. الا درنا اونتي سلاش حداها دوز ابوستروف تافيشي لنا الغيومي، يعني هذا راه غيومي، يعني اللي من مورا لونتي سلاش كيتافيش. اونتي سلاش ا كتعني صونغي، ما عقلتش شنو كدير هاد اونتي سلاش ا. من بعد منين نبغيو نكوديو شي بروغرام ونجربوها ونشوفوا شنو غتعطينا في الريزلت ونقول لكم ديك الساعه. اونتي سلاش تي كديرنا تابيلاسيون اوريزونتال نديرها باينه. اونتي سلاش ان كديرنا صوت دو لين، يعني كترجع للسطر. واخا دابا ندوزو لا ليكتور دي دوني. سي لا فونكسيون ستاندار input qui permet de saisir les données. دونك في بيتون باش ندخلو لي دوني كنستعملو input. في الالغوريثميك نورمالمون كنا كنديرو écrire entrer un nombre lire un b، ولكن في بيتون كنختصروا هاد جوج الجمل، كنختصروهم في سطر واحد. كنديرو لا فاريابل بغينا نحطو فيها كنافيكطيو ليها input. شنو غيقول لك اونطري ان نومبر، يعني هو فاش يقول لك اونطري ان نومبر انت غطابي شي حاجه في الكلافي، داكشي اللي غطابي غيدخلو غيحطو في ان بي. دونك remarque la fonction input effectue toujours une saisie sous la forme d'une chaîne de caractères. Il faudra réaliser un mécanisme de transtypage اللي كيعني باللي input فاش كنديرو input اوتوماتيكمون كتدخل هاد ان بي كتكون سو فورم ديال شين دو كاركتير. هادي في الاوتوماتيك اللي ما كناش محددين، داكشي باش خصنا نحددو حيت هي اوتوماتيكمون كتافيكتي ليها شين دو كاركتير. ملي كتكريي ان بي كتعطيها لا فورم ديال شين دو كاركتير. دابا ندوزو conversion des types de données. Il existe plusieurs fonctions qui permettent de forcer le type d'une variable en un autre type. هادو بحال سو سون دي فونكسيون int بحال فونكسيون، ايوا راه هما دي فونكسيون، راه ماشي بحال هما راه دي فونكسيون اللي كيحولوا لك اي حاجه لونتي ولا اي حاجه كانت لونغ استير لشين كاركتير فلوت كتحول الغيال فلوطون ايفال كتيفالي لو كونتوني دو سون ارغيومون. في هاد ليكزامبل اللي عندنا الا شفتو هنايا غتلقاو ام بي افيكت لا انبوت اونطري ان لونتي. باغ اكزومبل الا دخلنا واحد لونتي هنايا غيتافيشنا اونطري ان لونتي وندخلو ليها 12. ملي غنديرو التيب ديال ان بي شنو غيافيشي لنا؟ غيافيشي لنا كلاس اس تي ار، يعني راه شين دو كاركتير. يعني نورمالمون اوتوماتيكمون في الاول هو راه كيعطي ان بي كيعطيها شين دو كاركتير، ولكن الا شدينا ان بي وفرصنا عليها درنا انت ان بي، يعني انت هاد لا فونكسيون كتحول لينا اي حاجه لان نومبر اونتي. دونك ملي نديرو تيب ان بي غيعطينا كلاس انت. دونك سي بون فهمنا دابا، يعني هاد لي فونكسيون كيحولوا لينا انت كتحول لينا لي نومبر اونتي، لونغ كتحول لنا لي لونغ، اسير كتحول لنا شين دو كاركتير، فلوت كتحول لنا دي ريال فلوطون، ايفال كتيفالي لنا لو كونتوني دو سون ارغيومون.
دابا ندوزو للتروازيام سيكسيون لي انستركسيون كونديسيونيل. دونك في الالغوريثميك عندنا الاولى اللي كنا قرينا سي كونديسيون. الوغ عندنا هنا البلوك ديال لي انستركسيون وكنسدوها بفانسي. دونك ليكيفالون ديالها في بيتون كنديرو اف كونديشن كنديرو بلوك دي انستركسيون موراها. كنديرو اف كونديشن كنديرو دو بوين كنديرو بلوك ديال لي انستركسيون. مكايناش ديك فانسي ولا سميتو. دونك كنديرو هنايا اف كونديشن كندخلو شويه وكنحطو لي انستركسيون ديالنا. نورمالمون فاش تكونوا كتكوديو راه نيشان غديروا هنايا فاش غتنزلوا للسطر نيشان غيجيبكم من هنايا. ولكن باش تكتبوا في ورقه دونك سي ميو اف كونديشن ماشي سي ميو، راه خاصكم ضروري اف كونديشن ديروا دو بوين ودخلوا واحد شويه عاد ديروا لي انستركسيون ديال البلوك ديال لي انستركسيون وديروهم الينين. دونك بالنسبه للكات الثاني اللي هو سي كونديشن الوغ بلوك d'instruction sinon بلوك d'instruction وعاد نسدوه بفانسي. يعني الا كانت لاحظ الكونديسيون محققه دير ليا لي انستركسيون، الا ما كانش دير ليا لي انستركسيون عاد ديك فانسي ديال السده. ليكيفالون ديالها في بيتون عندنا if condition عندنا بلوك d'instruction دو بوين بيان سور مورا if condition دو بوين بلوك d'instruction else دو بوين بلوك d'instruction. if condition و else مالينيين و لي انستركسيون مالينيين. ديما فاش كنديرو if condition دو بوين كندخلو else دو بوين كندخلو. دابا troisième كا اللي هو اللي فيه لي كونديسيون امبريكي. عندنا si condition une alors دير ليا البلوك d'instruction. الا ما كانش عاد ندخلو وسط منها si condition 2 alors دير ليا deuxième bloc d'instruction. sinon ديال هاد سي دير ليا troisième bloc d'instruction. فانسي ديال هاد سي عاد فانسي ديال هاد سي sinon فانسي. l'équivalent ديالها هي if condition 1 2 points دير ليا هاد البلوك d'instruction. elif condition 2 دير ليا deuxième bloc d'instruction. else troisième bloc d'instruction. يعني في هاد if كنديروا الكونديسيون، في elif حتى هي كنديروا الكونديسيون، عاد else كنديروش كونديسيون. يعني لي كا الاخرين اللي باقيين يعني الا كانت الكونديسيون الاولى محققه دير ليا دي بلوك d'instruction. elif يعني الا ما كانتش محققه ولكن الكونديسيون الثانيه محققه دخل دير ليا لي بلوك d'instruction. sinon كاع else تدخل دير ليا هاد troisième bloc d'instruction. دونك سي بون هاد if elif else تكونوا الينيين دو بوين كندخلو اون فوا كنديرو دو بوين كندخلو طابيلاسيون. دونك سي بون. قال لك remarque en Python un bloc d'instruction est une suite d'instructions qui est alignée sur la même tabulation. هادشي اللي كنركز عليه من قبيله. قال لك ce bloc d'instruction est collé contre le bord gauche du fichier. دونك هانتوما عندنا هاد المربع وغيبان لكم كيفاش دابا لالينيومون ديال كل حاجه. اول حاجه عندنا print je suis dans le premier bloc. يعني هاد print راه كاينه في premier bloc. يعني حنا مازالين دابا هاد الجمل هاد الجمل اللي دايرين هنا كيعرفيشو طابيلاسيون اللي غدار. je suis dans le premier bloc. print je suis toujours dans le premier bloc. يعني راني مازال في le premier bloc. if a تساوي 12 2 points donc l'instruction if initie un nouveau bloc. هنا غنبداو واحد لو نوفو بلوك. هنا كنا في premier bloc دابا غندوزو لبلوك جديد. ce bloc est à 4 espaces du bord. يعني غنبعدو 4 الاسباسات. غنديرو print je suis dans le second bloc. bien sûr راني في second bloc. print je suis encore dans le second bloc. دابا قالك if دابا نبداو ملي درنا if يعني غنبداو ثاني بلوك جديد. if b égale à 13 il est possible d'imbriquer des blocs dans des blocs. oui ممكن نديرو دي بلوك وسط من دي بلوك. يعني غنبعدو شويه ثاني ونديرو print je suis dans un troisième bloc. print
est ici aussi. هاد print ديالاش ديال البلوك الثاني. هاد البرينت ديال البلوك الثاني لان مالينيه مع هاد البلوك الثاني. برينت جو ريفيان دون لو سكوند بلوك. هاد برينت مالينيه مع البلوك الاولاني، يعني جو سوي ريفوني دون لو بروميير بلوك. سي بون، فهمنا دابا هادشي ديال لالينيومون وكيفاش كندخلو بالطابيلاسيون. D'abord les instructions répétitives, les boucles. Les boucles while et for. في l'algorithmique, on attend que condition محققة دير لي هاد les instructions. إلا ما كانتش محققة صافي راه fin tant que وخرج. l'équivalent ديالها في langage Python ولا المقابل ديالها في langage Python while condition deux points دير لي هاد les instructions. while condition راه محققة دخل ودير لي هاد les instructions. الا ما كانتش محققة ما ديرش لي les instructions وكمل. donc pour compteur de début à fin يعني واحد دير لي les instructions واحد العدد ديال المرات على حساب الكونتور من بادي وفين واقف صافي. فان بور l'équivalent ديالها في بيتون for compteur in range كنكتبو for compteur ديالنا كنحطو فيه شي رقم، كنحطو فيه شي variable سوا e سوا n سوا m على حساب اللي غنستعملو. كنزيدو in range كنديرو بين قوسين، هنا كنديرو الديبي ديالها وفيرغول كنديرو الفان ديالها، دو بوين كنديرو البلوك دانستركسيون ديالنا. باغ اكزومبل عندنا اي حطينا افكتنا ليها واحد، قالك while i inférieur strictement à 6 deux points print i virgule دير سيباراسيون حداها، دير حداها سيباراسيون من مورا برينت دير اي افكت ليها اي بليس 1. واخا دابا حنا نطبقوها عندنا اي في الاول تتساوي واحد، قالك وايل اي انفيريور ا 6 واش اي دونك عندنا اي فيها واحد اي انفيريور ستريكتومون ا 6 وي غندخل غندير غنبرينتي غنكتب واحد وندير حداها اسباس. دونك اي دابا شنو غتولي فيها؟ غتولي فيها جوج. وايل جوج انفيريور ستريكتومون ا 6 محققه غندير غنبرينتي جوج وغندير حداها سيباراسيون. دونك هنا اي غتولي فيها 3 واش انفيريور ا 6 غنبرينتي 3 غتولي فيها 4 انفيريور ا 6 ستريكتومون ا 6 هي غنبرينتي 4 غتولي فيها 5 اي غتولي فيها 5 دونك 5 انفيريور ستريكتومون ا 6 محققه دونك برينت 5 هنا اي غتولي فيها 6 وايل اي واش تولي فيها 6 انفيريور ستريكتومون ا 6 الا ما غيديرش هادي صافي وغادي يخرج الريزولطا غنلقاو 1 2 3 4 5 دونك سي بون. دابا نشوفو for e in range من 1 حتى 6 print e séparation ودير حداها séparation. الوغ دابا e في الاول غتكون عندها 1 غاي برينتي e دونك غاي برينتي 1 ويدير حداها اسباس. دونك دابا نزيدو 1 حيت ما درناش بشحال با دونك هو غيزيد ديما بواحد دونك غتولي اي فيها جوج غاي برينتي جوج وغيدير حداها اسباس. دونك اي غتولي فيها 3 غاي برينتي 3 وغيدير حداها اسباس. اي غتولي فيها 4 غاي برينتي 4 وغيدير حداها اسباس. اي غتولي فيها 5 غاي برينتي 5 وغتولي فيها اسباس. دابا اي ولات فيها 6 ما كندخلوش 6 اللي هي لا فان ما داخلاش دونك صافي كيوقف صافي كيافيشي لنا 1 2 3 4 5. دابا for e in range 6 print e حداها سيباراسيون. هنا ما داروش لنا الديبي ولكن عطاونا لا فان يعني for e in range 6 يعني ما كايناش ما عارفينش الديبي يعني غنبداو من 0 حتى 5 غنكتبو من 0 حتى 5 هو 0 1 2 3 4 5. D'abord les instructions break ou continue. L'instruction break dans une boucle for or ou while permet
permet de sortir de la boucle. L'instruction continue permet de passer directement à l'itération suivante. قال لك بريك ملي كتكون بريك كتخرجك من لا بوكل، يعني اون فوا كتلقى بريك كتخرج من لا بوكل. اون فوا كتلقى كونتينيو كدوز ديريكتومون ليتيراسيون سويفونت. نشوفوا دي زيكزامبل. مثلا عندنا for e in range من 1 حتى 6. قالك if اذا كانت e تتساوي 4 وقف بريك وخرج من لا بوكل. الا ما كانش تساوي 4 برينتي اي ودير سيباراسيون وكمل. دونك اي غتكون فيها 1 راه ما تساويش 4 غيكتبها ها هي 1 وغيدير حداها لاسباس. 2 غيكتبها، 3 غيكتبها. دابا وصلنا لاي تتساوي 4. اون فوا غيلقى اي تساوي 4 غيدخل وغيدير بريك وغيخرج صافي ووقف توقف غيوقف. دابا for e in range من 1 حتى 6 if e égale 4 continue print e. هنا غتلاحظوا بان كتب 1 كتب 2 كتب 3. دونك الا كانت e تساوي 1 غادي برينتيها، 2 غادي برينتيها، 3 غادي برينتيها. دابا 4 غادي هي دابا e تتساوي 4 غيدخل if e égale 4 غيدخل وغيلقى continue. continue شنو كيعني؟ يعني غينقز هذه وغيكمل، يعني غيخرج من لا بوكل ماشي لا بوكل غيخرج من هذا البلوك وغيكمل ثاني. يعني غندوزو الاي ما غيحقق ما يديرش هاد ما يكزيكيتيش هاد برينت اي غيافيشي 4 لا غيدوزنيش على 5. فهمتوا؟ هي ديك فين غطلعنا 1 2 3 مكايناش 4 حيت 4 قلنا لي كونتيني يعني نقز هادي وكمل كمل هادشي. سي بون كملنا الدرس ديال اليوم. غادي ندوزو دابا هنايا عندكم سيري نيميرو 3 خدموها وانا غنخلي لكم فيديو فيه لا كوريكسيون ديالها. راه غادي تلقاو هاد الدرس في صندوق الوصف، تيلاشارجيوه وخدموا تي دي. وإلا كانت عندكم شي كاستيون خليوها ليا في كومونتير وخليو لي الراي ديالكم على طريقه الشرح، ولا بانت لكم شي غومارك ولا شي حاجه خليوها ليا في كومونتير. يلا خليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.